السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. ورجعنا لكم بفيديو جديد، ضيف جديد، سيف. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون الاحوال؟ ولا يرد يسلم. اليوم راح نصور فيديوهات على الشبس. عبوري تاكل، مسوي شبس ما جبته، كلهن جبتهن بس صراحة ما ضقناهن، ونخلينا وصاير عندنا كلب جره واحدة من الشبوسه ما ضايقين. واللي جدد اخر فترة نزلن، او فيديو جاي نسوي لكم فيديو بالساعتين وبثلاثه ونكملهن، تمام. فاليوم انا وسيف راح نجرب الشبوسه ونختار الشاكر الجديد نجربه بعد، ونجرب سكنونو. انا سكنونو، نجرب سكنونو الجديد. نبلش هسه بعلي شاكر بالملح، قيمة من 10. طيب. تشبيك شو حالة نفسية عندك؟ طيبه. هذا طبعا اول مرة اجربه والله، بس الكمية كلش هواي، كمية هواي والله، يعني متروس هذا، الا شوي متروس، ما اعرف لان مستوى نازل علي شاكر. لا هو والله وين ذاك القديم؟ طلع لنا، شوف لنا من القديم مال علي شاكر، خلينا نشوف الكميه. تقريبا نفس الكميه، نفس الكميه، نفس الوجه. ذوق. بلش، قول بسم الله. بسم الله. ذوق هواي، تاكل وحده ها. 7%. ها. 7%. 7% لك، 7 من 10 ولا 7 7%؟ غريبه، طعم غريب صدق. فاهي هو طعمه بالملح. شنو هي؟ بالملح، ملح يختلف. اكل ملح. ملح وردي مو ابيض. شيء غريب. هي شكلها حلو، ملحها يختلف، مو مالحة يعني. شيء غريب. غريبه. بس راح نجرب غيمها مال سكنونو، والله العظيم شكل بدون الجديد مجامله. هذا. الشكل الجديد هذا بدون مجامله، ما نجامل احد والله. جامل احد انت؟ يضحك، هذا شكله يجامل، انا ما جامل والله. جبنا طاسه نفرغ بيها. اوه باع شكله. اهم شيء الكمية والشكل قبل ما شوف هاي الكميه، هي خير من الله. ذوق، بلش الضيف اولا. من 10 مو من 100. 10 من 10 هذا الشبس. والله؟ والله seafood. والكميه هوايه. كميته هواية حلوه. عم شنو هذا؟ جبن. سكنونو لديكم لا خوف عليكم. من 10. ما راح اقيم اني لان اخاف تصير مجامله. هذا تقييمه لكم بالتعليقات، تكتبوا لنا وقيموا لنا ايش قد. والله full، جربوا. من 10. مالكم ان شاء الله. ابو جنة الجديد وال 500 شبس، هيك نربح سيارة ابو جنه. 13 حرف عندي، 13 حرف. فيديوهاتي كل فيديو اقل شيء مليون عندي على بالتيك توك وباليوتيوب هم. لا سياره، لا كل شيء ماكو. ما نشكك بك، لا بس الريد ريد. الكمية 500. مد ايدك هسه، اشو قاعد يقل بدون ما ناكل، والله لا قام ينزل بدون ما ناكل. طيب قيم. بالجوز بالفستق. وذكر من كنت بالابتدائيه طعم شبس يشبه. بالفستق. اي مو هو شو نفسه. الفستق هو نفسه. والله نفس الطعم. نفس الطعم مباشرة. اي والله اكو ضايق مثله يعني. ضايق مثله هو بالجوز. ايش قد من 10؟ انطيه تقييمه 8 من 10 عيني ابو الجنة. ابو الجنة انا قيمك ورا ما تجيب جيب لنا السيارة الجديدة. والله لا لا، انا السيارة حرف حتى الواو. لو سايبة. بس هو قال لي يجيب حتى لو مدعوم، اللي يجيب خمس كراتين ويا خمسة حروف يربح Play لو ما ادري شنو، واللي يجيب مليون مشاهدة يربح Play مليون يربح Play 5، واللي يجيب 500 ألف يربح تليفون، وكلهم ماكو. على كيكة، على كيكة بال 500. هذا جديد تويكس، نستله تويكس. اوه بس بقى الشكل والكمية والريحة تجنن، بس شكلها كافي يعجبك. كلام بالفستق. ها؟ بالكاكاو. كافي فستق كنت تويكس بالنستله مال تويكس. بالكاكاو. من إيه. ايدك. هاي الكيك الغريب الغريب. فول، جربوا مالكم ان شاء الله. اطيب وحده شفتها بحياتي. والله كلش طيبه، بس المشكلة شنو؟ ما تشبع قبل تروح. اي. مو؟ طيبة لهنا. يعني حتى ما تعطش، اي يعني اكو بقية أكو شاميات. شبس لازم تعطش لو عسل لو مي وياه. بس طيبة والله.